انا عاوز اعمل عمليه تجميل انف، بس خايفه النفس والصوت يتاثروا بعد العمليه. هل الصوت والنفس بيتاثروا بعد عمليه تجميل الانف ولا لا؟ في الحقيقه هما بيتاثروا، بس بيتاثروا للافضل، لان عمليه تجميل الانف دلوقتي مصحوبه، او الترم الجديد اللي بقينا بنستخدمه هو تجميل الانف الوظيفي، اللي بنصلح فيه الشكل والنفس في نفس العمليه. فبالتالي لو فرض ان احنا عندنا مشكله في التنفس بتتحل اثناء عمليه تجميل الانف، وبالتالي النفس والصوت بيتحسنوا بعد عمليه تجميل الانف الوظيفي. نتمنى ليكم كل الصحه والسعاده. تجميل الأنف مع دكتور حسام ممدوح، ضحكة أجمل ونفس أفضل. كلمونا على 0100 850 14 13.